I think, so much in fashion is the same. Even some of the people are the same. أكدت أيقونة الموضة العالمية في تسعينيات القرن الماضي سيندي كروفورد وجود نجمات كبيرات على الساحة حاليا على نفس مستوى العارضات التي تألقن في حقبتها، لكنها أقرت بأن قيمة الصورة تراجعت الآن مقارنة بذي قبل بسبب انتشارها المكثف عبر شبكات التواصل الاجتماعي. I think, I definitely think there's fashion stars now both. وفي مقابلة مع وكالة الأنباء الإسبانية لدى مشاركتها في افتتاح المعرض الجديد لمجموعة كونستانتينو الإسبانية الأربعاء في ولاية كاليفورنيا الأمريكية، قالت عارضة الأزياء الأمريكية السابقة صاحبة 53 عاما إن العديد من الأمور في عالم الموضة ما زالت كما كانت عليه في السابق، لكنها أبرزت أن الاختلافين الأكبر يتمثلا في استخدام الصور الرقمية وظهور شبكة التواصل الاجتماعي. واعتبرت العارضة السابقة التي تألقت على ممرات الموضة في حقبة التسعينيات إلى جانب وجوه أخرى لا تنسى مثل الألمانية كلوديا شيفر والبريطانية ذات الأصول الإفريقية نعومي كامبل أن الساحة حاليا تحظى بنجمات كبيرات وكذلك بمصورين ومصممين مدهشين، لكنها استطردت قائلة إن السبب الذي يجعلنا لا نرى الأشياء الآن بنفس الطريقة تكمن في أننا غارقين في بحر من الصور. وأوضحت أن قيمة الصور تراجعت لأننا أصبحنا نراها بشكل مستمر ونطلع عليها طوال الوقت بلمسة يد عبر الهواتف الذكية، وبرغم أنها مميزة وذات جودة عالية تضيع وسط بحر لا ينتهي من الصور. And in the world, the digital age, that also puts pressure on them. Sometimes I say sorry, I didn't, because when you kind of go into something for yourself, you don't, I was 20 when I kind of had my first Vogue cover and got famous as a model.